صباح الخير، صباح النور. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم ندير معكم mini vlog. الصباح دابا هانتوما زقزقه الطيور، مع شكون طار له داك ال parasol. شوفوا النعناع، هاد النهار طاحت شتيوه، النعناع راه غادي. راه زرعتي شي ربعه ديال هادوك، ربعه ديال العواد وعطاو هادشي كامل، هادشي غير في شي 15 يوم. شوفوا شلاضه، هذه شلاضه وهذه تاهي شلاضه، هذه فيها جوج الاشكال، هذه فيها ثلاثة. شوفوا الخزامه، خلاص القزبور راه عاد غادي، هذا كله هنا قزبور. المهم هنايا كنت مشيت لل Primark وصورت لكم هذا ال vlog هذا. المهم دايرين promotion زوينة للصنيدلات، دايرين 3 الاورو ديال الصيف. دابا اصلا راه غيدخل شهر 8 ويحيدوا داكشي ديال الصيف، تما فين الواحد كيغتنم فرصة. انا بحال هاد البيضة هادي شريت بحالها دايرة 3 الاورو، عرفتي زوينة في المشية. اللي بغى واحد المحل كاين في مكناس، اللي بغى كيجيب هاد الصنادل ديال Primark كاملين، السلعة بعدا ديال Primark كاملة. اللي بغى السلعة د Primark ولا المنتجات ديال dm، انا اللي بغاها يكتبها لي، يكتب لي commentaire. الا بغى ديك السيدة اللي كتبيع هادشي عندها محل كاين في البساتين، تتبيع هادشي كامل تقريبا. المهم ديما انا كنلقاه مرون وخاوي، شحال ما مشيت ليه، ولكن دابا مشيت له شي جوج د المرات. يمكن كان خاصني حوايج لولدي، ولدي ناقصينو الحوايج، واخا هو راه قريب يشد العطلة، غادي يشدوها 24/7، يعني غيخصو حوايج يكونوا كبار يليقوا له العام الجاي. ودابا حنا عندنا ضروري، ماشي ضروري نشري له الصيف، ولكن انا شريت له الحوايج الصيف لان كنسافروا بزاف دابا هاد الايامات، السبت والحد وداكشي كنسافروا، اللهم كيكون عنده حتى حوايج الصيف، لان حنا عندنا الشتا والبرد على طول العام. الا بانت الشمس مازال حنا داك الصيف، الصيف هو كاين الشميشه، ولكن داك الصيف ديال بزاف مازال ما كاين. المهم توحشتكم كاملين، ومهم انا كثرت عليكم دابا الفيديوهات. المهم فيما كنخرج كنصور شي حاجة او كنلوح في القناة، راكم عارفيني باش ما كيمشيش الاشهار، كتبقاي كتدوري الحركة فيها، زعما هي كدوريها تتمشى، ماشي زعما واخا ما كاينش شي مشاهده ولا شي حاجة، ولكن المهم حنايا غير كان هذا اللي فيه شي بليه ديال التصوير راه كيصور. المهم انا احسن حوانت عندي هما Primark، dm و Action، الصراحة من احسن الحوانت اللي عندي. الا مشيت لشي بلاصة هادو فين كنغتر. دابا انا هنايا حتى هادي شريتها الصراحة ديال، الا بغيتو ندير لكم واحد الفيديو ديال المنتجات اللي شريت وداكشي اللي شريت كاع اللي كيعجبني وكنشريه. المهم هادي ديتها الصراحة كدير ماساج الفروه د الراس، فاش كتكوني دايرة كاع شي زيت ولا قبل ما ديريه كديري ديك البروصه. الا بغيتو ندير لكم شي vlog، هادو زوينين الصراحة، كديروهم في الثلاجة يبردوا وكديروهم في الوجه باش تيسدوا المسامات فوق من كديري شي vitamine C ولا شي دوك les ampoules ديال اللي كيستافد منهم البشرة وداكشي. ايوا الا كنتو توحشتوني ندير لكم شي vlog نوريكم شنو شريت. هنايا كنت لقيت بزاف ديال الشفار داكشي دايرين لهم ناقصين منهم الثمن، كيكونوا هادو ماركات ديال ماليهم، كيديروا اللي كيدير شي ماركة ولا شي حاجة. المهم كنختار فهاد Primark، انا كنخلي الايطاجات كاملين، بقى ليا هادو pinceau ديالو دايرينو ب4 الاورو، كان 7 الاورو. المهم بقيت كندور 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 حتى جمعت الحوايج لولدي اللي كنجمع كاملين في دوك السلة. ومن بعد مع كيكون برا كاين واحد ال parc ديال اللعب، كاين في وسط المول، كاين في مدينة بيليفالد. المهم تما فين كنغوت له وكنقول له حتى هاد الماسك خديته كان 50 سنت خلاه. صافي وقلت له جيب الولد، وصافي دخلته قيست له داكشي اللي خديت له. ايوا وصافي وشريت له الصراحة، شريت له حويجات بزاف. لا بغيتو نشارك معكم مرحبا على الراس والعين. ايوا هانتوما بقاو مع الفيديو، الفيديو راه شارح راسو براسو، كاينين الطفار، كاين الحوايج، كاين كلشي اللي كاين، كلشي موجود، خاص غير الفلوس والصحة والسلامة، هذا هو اهم شيء. بلا الصحة والسلامة ما كاين حتى حاجة، الله يبعد علينا شر الخلق وصافي. هنايا كندوز لهادشي ديال الماكياج. واحد المرة خديت واحد ال bronzer ولكن ما عاودتش لقيته، ما عمري عاودت لقيته الصراحه. واحد المرة شريته صدق ليا واعر. هذا عندي في المغرب، ديتو باقي جديد، عمري ما استعملته اصلا. كنت باغا ندوز الصيف ولكن ما يلاه دوزت رمضان تما، زعما دابا مازال ما جالسة عاسه على الطيارة الصراحه، عاسه عليها الا كانت شي طيارة، الا كانت رخيصة باش، لحقاش مغلينا بزاف. جاتني غير انا والولد 500 الاورو، 100,000 ريال باش غير تمشي وعاد شنو تصرفي وداكشي، جات قاصحة. الا ما نخليتها راس العام ولا الصيف الجاي، باش ما نعيقش بزاف نجلس شي شوية. المهم من هنا يكون خير، ما نعرف الا بانت شي حاجة في الطريق الله اعلم. المهم انا جالسة كنقلب زعما الا بانت لي au cas où بانت لي شي ticket رخيصة غنزيد. ناري هادشي ديال هاد المشيطات وهادشي غزال الصراحه، المرايات وداكشي اللي كيحماق على داكشي ديال ميكي. شنو نعاود لك على الصنادل وداكشي كله اثمنه مناسبة. بريمارك صراحة ماشي ديال الناس ال high ولكن ديال الناس المتوسطين يعني، وتا الناس ال high راه كيشريو منه. عجباتني هاد الشيبيه، كاينه حتى في الحمار، كاينه في الالوان. المهم مرون هادشي كيرون العقل. المهم خديت منه واحد الصنداله، واحد ال sac، واحد الشابو ديال الشمس. المهم خديت منه بزاف د الحوايج لقيتهم بحال هاد الصنداله هاد الليمونيه خديتها في الباج، وكاينه حتى هي لقيتهم عند هاد البائعه اللي قلت لكم vendeuse كتبيع هادشي، عندها هادي اللي خديت، هادي اللي خديتو مريحه الصراحة. كاين بزاف، شوفوا كي مرون ها نتوما الصابويات وداكشي. المهم الا غلا 7 8 حتى 12 كاع. المهم كاين حتى ديال 17، كاين على حسب. الصنيدلات خلاص داكشي ديال دوك القريقبات، داكشي ديال الصخرة وداكشي رخاصين ما تيكونوش غاليين. ايوا صافي، عرفتوا اش غادي ندير لكم؟ ندير لكم ميسقه وتمسكوا ليا مع راسكم. هذا كنعرف انا عندي المتتبعين ديالي كيبغيوها الموسيقى، ما هادشي ما مسلكهمش، ما عندهم استفاده فيه. ايوا الا دازو شي حد من هنا، هادو بيجامه دي فني لقيتها دايرة. المهم يلا نخليكم مع المزيكا، المزيكا هي المزيكا. عسل.